جا في خاطري هاد jambon poulet fait maison، قلت نوض نديره en même temps غدوه صباح نعطي منه لبنتي باش نديره لها في ال lunch box، parce que هذا صحي 100% وبنين بزاف تاني. بصح المشكل ما كانش عندي دجاج. Alors خرجت من الدار، رحت ل l'auto، ركبت وحليت Google Maps وكتبت carnisserie حلال à proximité. خرجت لي هذه carnisserie حلال الباهيه اللي جاية في بينالوا اليكانتي. هاد ال carnisserie كان قال لي عليها déjà صاحبي، حلت جديده. دخلت شفت les produits اللي عندهم، عجبوني بزاف parce que عندهم بزاف les produits تاع l'Algérie، وانا هاد الحاجة تساعدني كمغترب. Alors درت l'itinéraire تاعها وقلعت. هنا راني وصلت محل ما شاء الله، وعندهم une variété تاع les produits ما تامنوش عقلكم. ما قديتش نصور parce que كان شوية غاشي، حشمت. هاد المحل ننصحكم به بشده، الناس اللي عايشه في اسبانيا ولا الناس اللي تجي لاسبانيا وتبغي تقضي اللحم حلال. هيا نبداو بسم الله بالوصفه. نحتاجو فيها صدر تاع دجاج، ما تهمش الكمية على خاطر الكمية تختلف على حساب افراد العائلة. انا استعملت 500 غرام نيشان، جاوني واحد deux boudins pour 4 personnes هكا. قطعت الدجاج قطع صغيره، حطيتها في ال hachoir ورحيتها، حاجة سهلة. من بعد حكمت حوالي واحد 10 حبات تاع زيتون تاع طاجين وواحد الكمية صغيرة تاع فلفله حمراء كيما راكم تشوفوا، هذا اختياري. حطيتهم في ال hachoir ورحيتهم هما تاني وحطيتهم مع الدجاج مباشره. المهم غادي ترحوا كلشي وتحطوها، حاجة سهلة بزاف. ديروهم في récipient، حطوا معاهم مغرف صغيرة تكون ممسوحة تاع ملح ونص مغرف صغيرة تاع فلفل اسود. انا درت معاهم بصل والثوم غبره، شوية معدنوس يابس، حبه بيض وواحد مكعب jambon بذوق الدجاج، وخلطت كلشي بال fouet كيما راكم تشوفوا، ما غاديش كاع يغبنكم. من بعد لايمته ب spatule كيما راكم تشوفوا. ما تزيدوش حاجة من عندكم، ديروا كيما راني ندير. حطوه بجهة وجيبوا assiette تكون كبيرة وتكون plate، ديروا فيها حوالي 4 ولا 5 مغارف تاع chapelure، شوية les herbes de Provence وقرصه ملح، وخلطوهم مع بعض باش يتجانسوا. نحطوا كلشي بجهة ونروحوا نجيبوا un plat تاع حديد اللي غادي نخدموا عليه. نحطوه في السطح تاعه شوية زيت، نطلوه كاع بشوية زيت، même يدينا نطلوهم بالزيت باش ما يلتصقناش هاد ال préparation. ونبداو نشكلو في ال boudin تاعنا. انا درته en deux، درته على زوج parce que الكسكاس تاعي صغير، على خاطر غادي نطيبوه في الكسكاس. ديروا حسابكم، ديروا des boudins صغار باش يركبوا لكم في الكسكاس. ونرمدوا ال boudin تاعنا في ال chapelure اللي خدمناها من قبل، ونروحوا نجيبوا un papier film هو اللي غادي نطيبوا فيه هاد ال préparation اللي خدمناها. نحطوا فيه الكمية اللي نبغوها على حساب الكسكاس تاعنا قلت لكم، ونغلفوها بهاد الطريقه، نلووها ونسيو نزيروها ال maximum parce que هي اللي غادي تعطينا الشكل تاع ال jambon de poulet تاعنا. من زيروها bien غادي تعطينا واحد زوج خيوطه من التحت، غادي نحزموهم بالشكل الموضح في الفيديو باش يتزير لنا، باش ما ينحللناش في الكسكاس وباش ما تدخلاش l'humidité تاني. نروحو نحطو هاد les boudins تاعنا في الكسكاس. نكونو déjà درنا قدره تاع ما فوق النار تغلي، من توصل درجه الغليان نحطوهم ونحسبوا 15 دقيقة على كل جهه، يعني en tout غادي نطيبوهم نص ساعة. بعد مرور نص ساعة فوق النار نخرجوهم، ندهنوهم بشوية دهان وندخلوهم للكوشه يتحمروا فقط. ايوا من يتحمروا لنا يدوا هاد اللون الذهبي اللي راكم تشوفوا فيه، نخرجوهم ونقطعوهم ونقدموهم. هذا تقدروا تعطوه même لولادكم صغار parce que ما فيه ni colorant ni conservateur ni حافظ غذائي ni ملون غذائي، ما فيه والو، c'est-à-dire 100% bio و naturel، وراكم عارفين نتوما شا خدمتو في الدار. وصلنا la fin تاع هاد la vidéo، ما تنساوش ديروا لنا j'aime، commentaire و abonner، وبارك الله فيكم، شكرا.